السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وصلنا لابارتي 3 ديال لو دوفوار ديال الامتحان الثاني في الدورة الأولى، بروميير سيمستر. عندنا ليكزارسيس 3. دونك اون كونسيدير لا فيغور سي دوسو، نعتبرو هاد الشكل، نخدمو على هاد الشكل A B C rectangle en A. قالك A B C، نهضرو على التريونغل A B C، triangle A B A B C. مزيان. قالك اي ايزوسيل. ايزوسيل شنو كتعني ايزوسيل؟ يعني متساوي الساقين. متساوي الساقين. متفقين؟ الوغ افيك AC 3 سنتيمتر، عندنا الطول ديال الضلع AC. الا كان عندنا AC تا AB راه 3 سنتيمتر حيت متساوي الساقين. عندنا BDE rectangle en D. BDE ها هو مثلث BDE. BDE متفقين؟ الوغ مالا بي دي او ريكتونغل اون دي، قائم الزاوية. ريكتونغل هو قائم الزاوية. قائم الزاوية فين؟ في الدي. ايزوسيل تا هو متساوي الساقين افيك بي دي 4 سنتيمتر. بي دي الا كانت فيها 4 سنتيمتر حتى دي او غتكون فيها 4 سنتيمتر. متفقين؟ اذا غادي يكون عندي السؤال الاول هو مونطري كو بي سي كتساوي 3 جذر جوج اي بي او كتساوي 4 جذر جوج. غنمشيو بي سي. فين كاين الضلع بي سي؟ كاين هنا في المثلث ا بي سي. يعني غنخدمو بهذا المثلث ا بي سي. مزيان. قبل ما نبداو خدامين هنا شنو غادي نستعملو باش نحددو الطول ديال هاد الضلع، ديال الضلع بي سي؟ شنو باش غنخدمو؟ كنا قرينا مبرهنات فيثاغورس. قرينا مبرهنات فيثاغورس هي اللي غادي نستعملها. قلنا مبرهنات فيثاغورس هنا مبرهنات فيثاغورس فيها المباشرة وفيها العكسية. قلنا إلا رجعتو للدرس تندير لكم اختبار باش دير واحد ترجع الذاكرة شوية للدرس وتقول لي شنو ملي كيكون عندي ناقص شي ضلع ما عارفش القيمة ديالو، ما عارفش الطول ديالو، شنو كنستعملو؟ واش مبرهنات فيثاغورس مباشرة ولا العكسية؟ كنا درنا الفرق بين مبرهنات فيثاغورس العكسية والمباشرة. هنا غنستعملو المباشرة، هي اللي كنستعملو باش نحددو الطول ديال شي ضلع كيكون قائم الزاوية، وعندنا شي ضلع كنجهلو الطول ديالو. الوغ غنبداو على بركة الله. لا كيسيون عندنا كالكولون غنحسبو طول قلنا ديال بي سي. كالكولون بي سي. الوغ دون لو تريونغل ديما دير هاد، حدد لو تريونغل اللي خدام عليه. خاصك تبين الاستاذ باللي راك عارف باش توريه التريونغل اللي خدام عليه باش حتى ما تلفش. دون لو تريونغل، دون لو تريونغل ا بي سي. ا بي سي. الوغ le triangle ABC est rectangle en A. Alors, madame, le triangle rectangle en A ممكن نستعملو مبرهنات فيثاغورس. alors d'après راه الشرط الوحيد باش نطبقو مبرهنات فيثاغورس هو يكون عندي لو تريونغل ريكتونغل، يكون عندي قائم الزاوية. متفقين؟ يكون قائم الزاوية. alors d'après le théorème de Pythagore,
قلنا شنو عندنا؟ غادي نحطو هنايا لا فورمول، غنشوفو اطول ضلع عندنا هو بي سي، هذا هو ليبوتينوس. ليبوتينوس ليبوتينوس هو الوتر. قلنا باش كنعرفوا الوتر كنشوفوا الزاويه القائمه، شكون اللي قبالتها، شكون اللي اونفاس معاه. اللي قبالتها بيان سور هو هاد الضلع. الوغ هذا هو الوتر، هو اللي غنحطو هنايا بي سي. بي سي كاري ولا نحطو هنايا بي سي كاري، وهذا نيت هو اللي تنقلبو عليه، هو بي سي. الوغ بي سي كاري كتساوي ليا ا سي وكنرفع كاري زائد شنو اخر، زائد ا بي. ا بي كاري. دابا غادي نعوض، خلينا نعوض. بي سي نحطها هي مجهولة مكنعرفوهاش، ا سي عارفينها هي 3 أس 2 زائد ا بي. ا بي مادام متساوي الساقين قالوا لنا ايزوسيل يعني متساوي الساقين. مادام عندنا هاد الضلع فيه 3 حتى هذا تكون فيه 3 أس 2. الوغ 3 أس 3 هي 9 زائد 3 أس 2 باردون هي 9. 3 أس 2 هي 9. 9 زائد 9 18. بي سي كاري كتساوي 18. الوغ بي سي غندخلو الجذر باش نتخلصو هنا من الاو كاري، تولي جذر 18. جذر 18 هي 9 في 2. حنا كنستعملو الدرس ديال الجذور مربع. الوغ هاد 9 نقدرو نرجعوها هي 3 أس 2 مضروبة في 2. يعني غندير لكم هنا المراحل ديال الجذور، حيت كاين اللي فاتت عليه شي حاجه في الجذور. ما راه فيا ما ندير نتيجه مباشره، نورمالمون خصني ندير نتيجه مباشره، لكن بغيت يعني بالنسبه للتلاميذ اللي ضعاف في الرياضيات باش يتبعوا معنا حتى هما من حقهم باش يفهموا. 3 أس 2 كنضربوها في جذر 2 بالقاعده اللي كتقول لي جذر ا في بي هي جذر ا في جذر بي. الوغ هنايا يمشي ليا او كاري تبقى هي 3 جذر 2. الوغ بي سي هي 3 جذر 2. الوغ وصلت الان للنتيجة. النتيجة وصلت ليها اللي كنت نقلب ليها بي سي لقيتها فعلا تبت بلي كتساوي 3 جذر 2. هنا قلنا مونطخي كو يعني بين بلا بي سي كتساوي 3 جذر 2. هنا شنو لقينا هي 3 جذر 2. الوغ غادي ندوزو بنفس الطريقة نخدمو نقلبو على كالكوليو دابا بي او. الوغ كالكيلون بي او. نشوفو بي او هنا تقع بي او ها هي كتوقع لي في المثلث بي دي او. بي دي او. الوغ لاحظوا بي دي او نمشي نقرا بي دي او ريكتانغل اون تي. كتهمنا هاد المعلومه، هاد المعلومه سطروا عليها ريكتانغل اون تي. شنو غديروا هاد ليكزيرسيس لو دوفوار اي تمرين في امتحان هذا اللي درت لا بارتي 1 ولا لا بارتي 2 ولا لا بارتي 3، كتب عندك التمرين وحاول تخرجو عاد جي تشوف التصحيح باش تستافد. ما درتيش هاد الطريقه ما غتستافد حتى حاجه. مزيان عندي ريكتانغل اون تي. المعلومه الثانيه ايزوسيل متساوي الساقين. مزيان كتهمنا هاد ريكتانغل. مزيان الوغ اون بي دي او est un triangle rectangle en D. مادام هاد المثلث ريكتانغل نطبقوا عليه مبرهنات طاليس، مبرهنات فيثاغورس باردون، نطبقوا عليه مبرهنات فيثاغورس. هاد العباره غنعاودوها ملي كنثبت بلا كنذكر بلا لو تريونغل راه ريكتانغل موراها كندير موراها باللي
alors d'après le théorème de Pythagore, on a شنو غادي نحطو؟ اول حاجه نشوفوا ليبوتينوس. ليبوتينوس قلنا هو اللي مقابل لينا مع الزاويه القائمه، هو هذا، يعني هو بي. الوغ بي او بي او او كاري شا غتساوي ليا؟ هي دي بي او كاري زائد دي او او كاري. وغادي نعوض بنفس الطريقه، نحط هاد بي او كما هي هنا، وغادي نعوض هادو. دي بي شا كتساوي؟ لاحظوا دي بي هي 4، الوغ 4 أس 2 زائد دي او راه قلنا متساوي الساقين، يعني هاد الضلع كيساوي هاد الضلع، الوغ حتى هي 4 صافي. 4 أس 2 راه هي 16، 4 في 4 16، ونزيدو عليها 4 في 4 16، 16 زائد 16 هي 16 زائد 16 32. الوغ نكملو هنا. الوغ بي او او كاري كتساوي هي 32. مزيان، غنتخلصو من هاد لو كاري. هنا ملي كتخلصو من او كاري راه كنديرو الراسين هنا، هذا كان عنده او كاري، كنزيدو الراسين هنا، وكنزيدو هاد الجذر كنزيدو في الجهه الاخرى مع 32. كاين اللي ما فهمش هاد الخطوه. مزيان، اشنو كيمشي ليا هنا؟ مادام كاين اس 2 غيمشي الجذر، غتبقى ليا بي او. علاش انا كنديرو بي او هنا كيبقى ليا هنا غندخلو الجذر على 32. علاش؟ حيت راه بي او راه ديستونس، مسافه، يعني كبر من صفر. يعني غندخلو هنايا جذر على 32 غيخرج لينا بوزيتيف، غيخرج لينا موجب. الوغ جذر 32 نقدروا نديرو هي جذر 32 هي 16 في جوج، ونقدروا نستعملوا الخاصيه اللي كتقول لينا جذر ا في بي راه هي جذر ا كياخذ الجذر الا كان ضرب هنا، و بي كياخذ الجذر. مزيان، الوغ غتولي جذر 16 مضروبه في جذر جوج، وجذر 16 تابعوا معايا، جذر 16 راه هي جذر 4 كيبان لكم، هي جذر 4 أس 2 في جذر جوج. الوغ شغيولي عندي هنا؟ جذر 4 أس 2 راه هي غيمشي ليا الراسين، غيمشي ليا لاغاسين، هنا يمشي ليا الجذر مع الاو كاري، تبقى ليا هنايا 4 جذر جوج، 4 جذر جوج. هاهي وصلنا ليه. الوغ بي او كتساوي 4 جذر جوج. دونك نجيو هنايا، هاد البلاصه بقات لينا خاويه. دونك بي او إيكال 4 جذر جوج. حنا وصلنا للنتيجة في الآخر. مزيان، غادي ننتقلو دابا نمشيو نشوفو لا كيسيون دو montrer que le triangle BCE est rectangle en P. خصنا نثبتو بلي هاد المثلث BCE rectangle en P. ولكن باقي ما تبتناش. قالك المتهم بريء حتى تثبت إدانته. خصنا تنثبتو بلا راه ريكتونغل، عاد ديك الساعات نديرو الإشارة. مزيان، شوفو لا كيسيون 2. الوغ
sachant que عندنا هنايا سي او اللي هنايا هي لي بوتينيوس، هي الوتر. سي او راه هي الوتر. متفقين؟ الوغ غنديرو دون لو تريونغل باش دائما نذكرو التريونغل اللي خدامين عليه. شناهو هاد التريونغل؟ بي سي او، بي سي او. الوغ قلنا في لو تريونغل بي سي او، وهنايا قلنا في السؤال تبت ليا بلا هاد بي سي او تبت بين ليا بلي راها قائم الزاوية فين؟ في بي. وهنا كيفاش غادي تثبت؟ وهنا جيب لي الخاصية دابا ديال بيتاغور، لو ريسيبروك دو بيتاغور. يعني دابا نخدم بالخاصية العكسية ديال فيتاغورس. متفقين؟ شنو غادي ندير؟ اون شنو غناخدو لو كوتي لو بلي لونغ. الوغ اون لو كوتي لو بلي لونغ، الضلع الاكبر. فين هو الضلع الاكبر؟ لاحظوا هنايا بي سي شحال كتساوي ليا؟ بي سي كتساوي 3، بي سي 3 جذر جوج. نتابعوا لهاد القضية. و بي او شحال كتساوي ليا؟ 4 جذر جوج، 4 جذر جوج. و او سي كتساوي 5 جذر جوج. لاحظ عندي جذر جوج جذر جوج جذر جوج، يعني نقارن 3 مع 4 مع 5. 5 هو الأكبر. ألوغ او سي هو لو كوتي لو بلي لونغ، يعني أكبر ضلع. كنعزلو أكبر ضلع باش نصايبو الرابور ديالنا. لو كوتي لو بلي لونغ، لو بلي أطول ضلع أي او سي. او سي ألوغ عندي نقول او سي ولا سي او، بحال او سي بحال سي او. الوغ سي او او كاري شحال كتساوي؟ 5 جذر جوج او كاري. 5 أس 2 في جذر جوج أس 2 شحال تساوي؟ 5 أس 2 هي 25. 5 في 5 25. متفقين؟ الوغ جذر جوج غتبقى هي جوج تساوي 50. الوغ سي او او كاري كتساوي 50. غنحسبو دابا الرابور الثاني، بي سي او كاري بلس بي او او كاري كيساوي ليا شنو كيساوي؟ نعوضو بي سي او كاري. شحال هي بي سي او كاري؟ هي 3 جذر جوج. نحطها ونرفعها او كاري زائد عندي بي او هي 4 جذر جوج. سالت عليا كون عارف الخاصية نبقى نعوض. متفقين؟ الا فهمت الطريقة صافي نبقى نعوض. 3 أس 2 تبقى 3 أس 2 نحسبو مباشرة هي 9 جذر جوج أس 2 هي جوج زائد 4 أس 2 هي 16 جذر جوج أس 2 هي مضروبة في جوج. ألوغ غتولي 18 زائد 16 في جوج 32. 18 زائد 32 تساوي 50. ألوغ الرابور بي او بي سي او كاري زائد بي او او كاري كيساوي 50. شوفوا شنو كيهمني هنا. القاعدة شنو كتقول لك؟ القاعدة كتقول لك سي او اللي هو سي او اللي هو شنو هو؟ لي بوتينيوس اللي هو الوتر كيساوي ليا المربع ديال هاد الضلع بي سي او كاري زائد بي او او كاري. شحال كيساويو ليا؟ بجوجهم 50. سي او او كاري كيساوي 50 و بي سي او كاري زائد بي او كاري كيساوي 50. يعني هاد الرابور كيساوي هذا جوجهم كيساوي ليا 50. دابا شنو غادي نقول؟ شنو كيبين ليا؟ دابا حسب مبارنة فيثاغورس العكسية كيبين ليا بلي لو تريونغل بي سي او est rectangle en P. Alors, donc, d'après
لو ريسيبروك يعني مقارنة فيثاغورس العكسية. لو ريسيبروك دو théorème de Pythagore on déduit que le triangle BCE est rectangle. هادشي كامل باش نوصلوا لهاد الكلمة rectangle فين rectangle en B rectangle قائم الزاوية في B rectangle en B. متفقين؟ هذه بكل بساطة هي مبارنة فيثاغورس العكسية بلا ما تخلعكم. متفقين؟ الوغ كنتمنى تكونوا استوعبتوا مزيان هاد لو دوفوار. باش تستوعبوا نصيحة أخيرة، خاصك تنجزوا في الأول عاد تجي تشوف تصحيح. متفقين؟ كنتمنى تبارطاجيو مع الأصدقاء ديالكم، تبارطاجيو في لي جروب واتساب فيسبوك باش تدعمونا باش نزيدو نخدمو معاكم لي زيكزيرسيس والدروس والامتحانات وباقي الخير قدام ان شاء الله. الى اللقاء.